everybody, whether you are refugees or you are citizen, all of us, we have a dream, but we don't know how to realize. We just need help to make our dream come true. أول شغلة بعملها الصبح أقوم لازم أعملها، بوقف على المراية يعني يلا يا بطل قومي بلش نهارك. Sometimes I will sleep, see myself dreaming, doing shoe. Where they break, I will design the shoe, exactly the one I see in the dream. كنت حاب إنه يكون أنا عندي my own business. الكل اعترضني، قالوا لي إنه أنت بلبنان كيف بدك تفتحي هيك محل، إنه العالم هلأ بس عم تاكل وتشرب. وممكن أول شيء صحيح كانت حرفيتي بالمهنة ضعيفة شوي، لكن اشتغلت على حالي صح. إنه لا، فيها المرأة تكون خضرجية، المرأة يعني المرأة بتقدر تعمل حيلا شيء خضرجية، ما بعرف. Koya ne sai na ɗan taɓa ko kaɗan ne. Sannan ni nake ruling business na. إنه لأنه أنا بحب هيدا الشيء متأكدة إنه حأوصل بيوم من الأيام للشيء اللي أنا بدي إياه، وكتير بكون مبسوطة عن جد لما نشوف حدا لابس شيء إنه أنا نقيته. مشروعي الشخصي بخليني أحس إني حر. أنا ال boss وال champion وال super super woman، فكتير بنبسط بحالي إنه أنا عندي الشغل تبعولي. I feel happy, I feel strong. Daga yanayin lokaci ko kulawan da nake ba business ɗin, kai kanka in gani ka tabbatar da cewa nawa ne kawai.